الكرغوليين وكالعادة ديالهم كيحاولوا انهم يزيفوا التاريخ وكينسبوا هذه الصورة هذه للمغاربة، على ان المغاربة كيبوسوا اليد ديال بونابرت نابليون، ولكن حنا ما كناش من العاجزين ومشينا قلبنا على الاصل ديال هذه الصورة. وكما كتشوفوا هذا الموقع الرسمي ديال نابليون اللي كيكتبوا فيه انه سنة 1847 الامير مولاي عبد القادر جا هو والام ديالو لاله الزهراء اللي غتشوفوها في هذا المقال هذه. لاله الزهراء جا هو وياها وقدموا الولاء للامير نابليون بونابرت، وهي اللي باست له اليد ديالو. يعني هادشي بعيد كل البعد عن المغاربة، وهادشي ماشي غريب على الجزائريين حيت كيعبدوا كل ما هو فرنسي. الا شفتوا الزيارة الاخيرة لماكرون الجزائر كيبوسوا له راسو ويديه وكيقدسوا لواحد الدرجة لا توصف، وفي التالي كيقول لك حنا اللي كنبوسوا اليدين وحنا هما البواسه.